الحمد لله سلامتك دكتور. تحكي لنا عن ظروف اعتقالك دكتور. ظروف اعتقال الأسرى كلهم شيء كالغالي. أول حاجة يعني مشاهدنا في غزة، ربنا يكون بعون أهل غزة ويرحم أهل الشهداء والجرحى ويشفي الجرحى. والأسرى صراحة بمروا بوضع مأساوي جدا يمر على تاريخ الشعب الفلسطيني من 48 إلى الآن، ما يمر به الأسرى القدامى والجدد. الأسرى يمر بظروف صعبة جدا، من نقص في الأكل والشرب والإهانة الجسدية وكل شيء يتعرض إليه الأسرى الآن. يجب أن يكون هناك كلمة حاسمة من المقاومة ومن الشعوب العربية والإسلامية لإطلاق جميع الأسرى وتبييض السجون. ما يمر به الأسرى وضع لم يمر على الشعب الفلسطيني منذ النكبة إلى الآن. الأسرى القدامى أيضا يعانوا الآن الأمرين، ومنهم من خرج معنا اليوم أمضى أكثر من 23 عاما وترك في السجن لمدة سنة كاملة حتى خرج الآن. يجب أن يكون هناك كلمة واضحة وتبييض الأسرى وتبييض السجون من الأسرى بشكل سريع وواضح، لأن الأسرى أمانة في عنق كل شعب الفلسطيني. دكتور، لماذا يعتقل الكوادر الطبية؟ الآن هذا السؤال، لأن الاحتلال يعتقل كل شيء. نعم، هناك كوادر طبية ما استشهدت في السجون الإسرائيلية، هناك من الكوادر الطبية خرجت من السجون الإسرائيلية. الأسرى هناك من التعذيب من استشهد ولا يستطيع أن يأخذ حبة دواء. هذا العدو المجرم يعني أثبت مدى إجرامه حتى في التعامل مع الأسرى، حتى مع التعامل مع الطاقم الطبية. أكثر من مئات من الطواقم الطبية من الأطباء والممرضين والفنيين الأشعة وكل شيء تم استهدافهم، والآن يقعوا في سجون الاحتلال يعذبوا. الاحتلال يدمر كل شيء، دمر الطواقم الطبية، دمر الصحفيين، قتل الأطفال والنساء، يستهدف الكل في قطاع غزة. لكن بإذن الله سبحانه وتعالى سنبني قطاع غزة من الصفر، وسنعيد مجمع الشفاء الطبي الذي اعتقلنا منه كما كان بإذن الله وأفضل بإذن الله سبحانه وتعالى.